صخر على ياقوت العرش. أغمض جفنيك، أغمض جفنيك على التعب وارحل، فالعالم بحر مهجور والناس قوارب من خشب. حدث في ذاتك في عين الشمس لتبصر صورتك المحفورة في الشهب. خذ شكل غريق في مرآة الله وشكل أمير في السحب. فالروح تحن لخالقها كحنين الدمعة للهجب. اترك هذا الجسد الطيني لمنزله في الطين وفي قيدين من السغب والخوف. يموت الحر من العجب ويموت العبد بلا سبب، ليظل جبين ما أو جبل ما أعلى من جفن أبي لهب. ويصلي ولد ما في الدم يؤذن في جبشيت قبيل طلوع الفجر، ويركع أجمل من صلى في الدم وأجمل من رتل في القبب. أخبرني، هل من يحفر في ياقوت الروح كمن يحفر في الخشب؟ أخبرني، أين تنام الآن وكيف؟ وهذه الأرض تفر كما يتسرب رمل من بين يديك، ومن يؤوي غربتك المجهولة في آخر هذا الليل؟ ومن يسند رأس المذبوح من التعب؟ تمضي في حزمة ضوء شتوي مدفون تحت سرير الشمس وتحت مدى جوهرة الليل المضطرب. تصغي لخرير دماء النهر وما تلقيه الريح من العذب في أذن الوادي حين يخبئ أسرار الماء ويعلن أسرار الزهر الملتهب. وترى في التين وفي الزيتون دما يخضر على الهجب. تمضي في الصمت الداكن تحت الأشجار وحيدا عريان كطفل الغابات، وتضرب في عالمك السري كما يضرب نبع في الهضب. تضرب في ظلمات الأرض كما يضرب جسم فتى ملغوم العصب في المعنى، معنى من غاب وغاب وغاب ولم يغب. فتعال إذن، سأمد يدي نحو يديك أضمهما في الغيب وأنفخ في صور الكلمات كلاما يجمع أشتات النفس ويوقظ أحلام القصب. وتعال كطفل عاد من اللعب بعد 90، أقول سلاما لك للقمر العالي في قبتنا وسلاما للنار المجروحة في الحطب.